السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية، وكذلك موجه إلى العائلات التي هم خارج الولايات المتحدة وبالطبع لديهم عائلاتهم بأمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للم الشمل العائلي بالولايات المتحدة، نؤكد بأنه يشمل العائلة المقربة درجة أولى ودرجة ثانية، وهؤلاء الأفراد المعنيون بلم شملهم من العائلة المقربة منهم الأبناء، الأزواج، الوالدين والإخوة، ليس إلا، وكل هؤلاء الأفراد هم محسوبون كدرجة أولى ودرجة ثانية. والمعني بلم شملهم هو المهاجر أو المهاجرة الذين هم مقيمون بأمريكا الحاصلين على الجرين كارد كإقامة دائمة، وكذلك الحاصلين على الجنسية الأمريكية. ونؤكد بأنه قانون الهجرة الأمريكي مطبق قانون صارم منظم للم الشمل العائلي بالولايات المتحدة، ويجب قبل لم شمل أفراد الأسرة وللتأكيد لازم أن نجد أولا المهاجر تتوفر فيه جميع الشروط المطلوبة المكتملة، سواء لديه جرين كارد كإقامة دائمة لوحدها أو معه جرين كارد مع الجنسية الأمريكية. وأكيد لازم شروط أخرى تتوفر في المهاجر والمهاجرة مرتبطة مع الشروط الأساسية السالف ذكرها كجرين كارد وجنسية أمريكية. ونؤكد في حالة أن المهاجر أو المهاجرة المعنيين بلم شمل أهلهم ضروري ومؤكد تتوفر فيهم جميع الشروط المكتملة. ونؤكد لازم أن لا ينقص شرط واحد من ضمن الشروط المكتملة. في حالة أن كل شيء على ما يرام فيمكن للمهاجر أو المهاجرة آنذاك أن يقوموا بلم شمل عائلتهم، ليس بالمشكل، ومخول لهم بالتقديم على لم شمل عائلاتهم بالولايات المتحدة، ليس هناك من مشكل. ونؤكد بأن تقديم طلبات لم الشمل يتم داخل الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد كذلك لازم على المهاجر والمهاجرة إذا أرادوا أن يقدموا على طلب لم شمل لعائلتهم كدرجة أولى ودرجة ثانية أن ينظروا إلى المطلوب منهم من بداية التقديم إلى نهاية التقديم لإتمام إجراءات لم شمل عائلي بالطبع في أحسن الظروف والأحوال. والشروط التي ممكن أن يسأل عنها ولازم أن تتوفر في المهاجر والمهاجرة بغض النظر على الجرين كارد والجنسية الأمريكية، بالطبع لازم أن نجد هذا المهاجر أو المهاجرة يتوفرون على سكن، حساب بنكي، كذلك دخل سنوي، أداء ضرائب الحكومة الأمريكية. وهناك شروط أخرى سبق لي أن وضحتها عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها عبر برامج تتعلق بلم الشمل العائلي بأمريكا، والشروط التي لازم أن تتوفر في المهاجر إذا أراد التقديم على طلب لم شمل عائلته كدرجة أولى وثانية. وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. بالطبع ذكرت لكم بعض الشروط، ولكن هناك شروط أخرى بالطبع تشمل الشروط التي وضحتها لكم، نزيد عليها يعني الشروط الأساسية الجنسية الأمريكية والجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد لازم على المهاجر أن لا يستهين بالقانون المطبق من طرف قانون الهجرة الأمريكي المتعلق بلم شمل العائلي، لأنه في حالة أن المهاجر غير مؤهل للم شمل عائلته، هنا عندما نقصد غير مؤهل نؤكد على في حالة أن المهاجر لا تتوفر فيه
الشروط المطلوبة المكتملة. أكيد بالطبع في حالة لن تتوفر الشروط مكتملة لن لم شمل مرور الكرام، لأن هناك دوائر هجرة يمر فيها طلب التقديم من البداية إلى أن نصل إلى دراسة الملف بشكل نهائي. والمرحلة المبدئية بالطبع هي الأولى، تعتبر مهمة وهي التي تلمح وتوضح للمهاجر عند تقديم الطلب في الوهلة الأولى هل طبع الملف أو الطلب مقبول بنعم أم لا. وكذلك نؤكد بأنه ممكن عند تقديم الطلب في الوهلة الأولى ممكن لهذا الطلب أن يقبل، ويعني يتوصل المهاجر أو المهاجرة بالموافقة على طلبهم، أو ممكن أنه يرفض، أو أنه ممكن لازم إصلاحات. وكذلك هذه الإصلاحات مثلا لازم أن يوفر وثائق أو وثيقة مهمة مطلوبة، وبالطبع هذه الوثيقة ممكن هي التي سوف تكمل الطلب في المرحلة المبدئية لكي تتم الموافقة المبدئية على الطلب. وبالنسبة للمرحلة المبدئية عند تقديم الطلب سوف نسميها بمرحلة USS، أي مرحلة أو مركز الهجرة والمواطنة. ونؤكد بأن في حالة أن الملف أو الطلب صالح ومنظم ومستوفي الشروط المطلوبة، فممكن للمهاجر المعني بتقديم طلبه للم شمل عائلته أن يتوصل بالموافقة المبدئية الأولى لكي تأتي المرحلة الثانية. بالطبع عند الموافقة المبدئية تأتي مرحلة ثانية، أي أن الطلب أو الملف يرسل إلى National Visa Center، وسوف نسميه بمركز يعني الهجرة والتأشيرات، الذي تمر فيه إجراءات متبعة مهمة يدرس فيها الملف بشكل نهائي. وأكيد بالطبع المرحلة الثانية تأخذ وقتا أطول من المرحلة الأولى. وبالنسبة لناشونال فيزا سنتر أي المرحلة الثانية نعتبره المصفي للملف الذي يقوم بتصفية ومراجعة ودراسة الملف بالتدقيق، ويطلب العديد من الوثائق المطلوبة من المهاجر الذي قدم لأهله، وكذلك تطلب وثائق من المعني والمراد لم شمله، أي الشخص الذي هو قريب للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة الأمريكية. وهذه الإجراءات التي تتم لدى ناشونال فيزا سنتر أي المرحلة الثانية، بالطبع هذا المركز يقوم بدراسة الملف بشكل منصف ونهائي، وهذا يشتغل عليه بنظام محكم وبتنسيق مهم بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة التي نسميها بالسفارة الأمريكية خارج الولايات المتحدة لأجل مقابلة الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. والمرحلة الأخيرة أي الثالثة هي الفاصلة والحاسمة، لأن المراد لم شمله إلى أمريكا سوف يستقبل بالسفارة الأمريكية في بلده الأم لأجل الحصول على فيزا لم الشمل التي كما وضحنا وتعنى بفيزا هجرة عن طريق لم شمل عائلي، والذي قدم سابقا كمرحلة أولى ومرحلة ثانية لدى دوائر الهجرة داخل الولايات المتحدة. ونؤكد بأنه كل فئة من لم شمل العائلي تفرق عن فئة أخرى في المدة المنتظرة للحصول على الفيزا. وبالنسبة للمدة المنتظرة نعتبرها إجراءات إلى أن يصل الملف من الولايات المتحدة الأمريكية إلى بلد الشخص المعني والمراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. وبالطبع المدة المنتظرة تحسب فيها الإجراءات التي ذكرناها لكم، والتي يمر بها الملف والطلب بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة من البداية كمرحلة أولى، ثم تتبعه
بالطبع يعني بعد الموافقة المرحلة الثانية، ثم نحسب المرحلة الحاسمة الثالثة خارج الولايات المتحدة لأجل إتمام إجراءات الحصول على موعد للمقابلة، أي أن الشخص المعني والمراد لم شمله إلى الولايات المتحدة بالطبع يستقبل رسالة تحدد له الموعد والمقابلة بتاريخها بالسفارة الأمريكية في بلده الأم. والمدة المنتظرة نؤكد تختلف بين جميع الفئات. من بين هذه الفئات كمثال فقط لم شمل الزوج أو الزوجة قد يأخذ كمدة منتظرة وإجراءات من سنة ونصف إلى سنتان ونصف، وهناك لم شمل الإخوة مثلا قد يأخذ مدة أطول سنوات كثيرة. والباقي من الفئات جميعها كل فئة تأخذ مدة منتظرة بالطبع لازم أن ينتظرها المقدم له على لم الشمل بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن كل فئة من ضمن الفئات سواء درجة أولى ودرجة ثانية تختلف كل فئة عن فئة أخرى كإجراءات ومدة منتظرة. هناك فئات من لم شمل عائلي تأخذ مدة منتظرة ليست بالسنوات الطويلة، وهناك فئات تأخذ مدة وسنوات طويلة. هذا لكي تتضح لكم الصورة، وسبق كذلك أنني أكدت هذا عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج عبر القناة لكي تعرفوا المدة المحددة لكل فئة من ضمن الفئات، درجة أولى ودرجة ثانية. كل فئة على حدة تأخذ مدة منتظرة قانونية. وإن شاء الله إذا عدتم إلى هذه البرامج عبر القناة سوف تستفيدوا أكثر وأكثر. ونؤكد بأن المدة القانونية الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي على كل الفئات واختلافها كلها مسموح لها للدخول إلى الولايات المتحدة بصفة قانونية للحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد كبطاقة خضراء، وممكن للعائلة كذلك أن تحصل من بعد على الجنسية الأمريكية ما بعد الإقامة ب5 سنوات. ونؤكد كذلك بأن كل من نقدم لهم من أفراد العائلة بالطبع الملفات كما ذكرنا تمر بمراحل مهمة وإجراءات متبعة عبر خطوات، ولا ينجح لم الشمل العائلي للأسرة كدرجة أولى ودرجة ثانية إلا في حالة أن المهاجر أو المهاجرة المقيمون بالولايات المتحدة تتوفر فيهم الشروط مكتملة للم شمل عائلاتهم. وهنا نؤكد دائما إن توفرت الشروط مستوفية بالطبع في هذا المهاجر والمهاجرة فممكن أن الأمور تمر مرور الكرام والإجراءات تنجح، وبالطبع تتم إجراءات لم شمل العائلي بخير وسلام بدون مشكل. أما في حالة أن هذا المهاجر والمهاجرة غير متوفرون على الشروط مستوفية فهنا نؤكد بأن لم شمل عائلتهم لن يمر مرور الكرام ولن ينجح لم شمل عائلتهم بالطبع، لأن هناك كما ذكرنا دوائر هجرة بالولايات المتحدة، هناك دراسة للطلب في الوهلة الأولى، وهناك كذلك إجراءات تتبع وتتبع. فإن كما ذكرنا وأكدنا الملف والحمد لله ليس به مشاكل، فإن شاء الله تنجح الأمور بخير وسلام وتتم إجراءات لم شمل العائلي بخير وسلام، والمراد لم شمله يتحصل على الفيزا بسلام بدون مشكل. هذا بالطبع للتأكيد ولكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم قبل التقديم. ننظر إلى جميع يعني الأشياء المطلوبة منا كإجراءات استباقية عند الطلب. وكذلك نؤكد في حالة أنكم ليس لديكم دراية عن كيفية تقديم طلباتكم لدى دوائر الهجرة لأهلكم فممكن أن تستعينوا بمحامي هجرة
نؤكد تستعين بمحامي هجرة، ليس بأي محامي كيفما كان، دائما محامي هجرة داخل الولايات المتحدة. كذلك في حالة أنكم تعرفون كيفية الاشتغال على طلباتكم للم شمل عائلتكم، فممكن لكم التقديم، ليس هناك من مشكل. أي أنه ممكن أن تقدم طلبك، أو أنك كمهاجرة تقدمي طلبك لأجل لم شمل عائلتكم بدون مشكل وبدون الاستعانة بمحامي هجرة. أما الذين لا يعرفون كيفية التقديم فننصح دائما لكي يشتغلوا على استشارة محامي، وكذلك أن يستعينوا بمحامي. هذا من الأفضل ومن المستحسن لكي تتم إجراءات تقديم طلبات لم شمل عائلتكم بالولايات المتحدة في أحسن الظروف والأحوال. هذا للتأكيد. وننصح دائما قبل تقديم طلباتكم للم الشمل انظروا إلى وضعكم كمهاجرين مقيمون بالولايات المتحدة. هل أنتم مؤهلين لتقديم طلبات لم شمل عائلاتكم بالولايات المتحدة؟ بنعم أو لا. فإن توفرت الشروط مكتملة فننصح لكي تقدموا لأهلكم على لم شملهم بأمريكا، وهذا كذلك سوف يخدم عائلتكم، وسوف إن شاء الله مستقبلا كذلك يستفيدوا من الحقوق المكتملة كحصولهم على الجرين كارد، بطاقة خضراء كإقامة دائمة، وممكن لهم كذلك يتحصلوا على الجنسية الأمريكية، وأكيد كذلك سوف يستفيدوا من مميزات أخرى من عيش كريم بأمريكا إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق أسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بالقناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.